السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم سوف نقوم بتصحيح نموذج من امتحان جهوي خاص بجهة فاس مكناس السنة الثالثة إعدادي المسلك الدولي. بطبيعة الحال بالنسبة لهذا الامتحان هو دورة يونيو 2019. سنقوم بتصحيح هذا الامتحان من أجل أخذ فكرة على كيفية كيف يمر الامتحان بالنسبة لمادة الفيزياء السنة الثالثة إعدادي بالنسبة للمسلك الدولي. كفكرة هو أن فقط الامتحان الجهوي الخاص بالمسلك الدولي هو فقط ترجمة بالفرنسية للامتحان الخاص بالمسلك العام. إذا إلا خدمتو المسلك العام وكنتو كتعرفوا كيفاش تجاوبوا بطريقة ديال المسلك الدولي ولا باللغة الفرنسية الأمور راها متشابهة. Donc la première question, mettre une croix devant la bonne réponse. L'expression de la valeur de la vitesse moyenne du mouvement d'un objet est. إذا التعبير ديال السرعة المتوسطة بالنسبة للجسم واش كتكون V égale D fois T ولا V égale D sur T. إذا نديرو كخوا إما في هذا المكان ولا في هذا المكان هذه في هذه الدائرة. إذا واش كنكتبو V égale D sur T ولا V égale D sur T. بطبيعة الحال حنا شفنا بالنسبة للسرعة كنديرو هاد العلاقة V égale D sur T. La distance sur le temps. L'action de l'eau sur le mur d'un barrage. إذا فاش كيكون عندنا واحد السد وكيقيسو الماء بالنسبة للحائط ديال السد، إذا داك القوة المطبقة من طرف الماء على السد ولا التأثير ديالو واش هو تأثير تماس ولا عن بعد. دونك أكسيون دو كونتاكت ولا أكسيون أ ديستانس. بطبيعة الحال حنا شفنا بأن فقاش كيكون أكسيون أ ديستانس إلا مكانش تماس ما بين الجسم مؤثر ومؤثر عليه لو ريسيفور إي لاكتور. إلا كان ما بيناتهم لو كونتاكت إذا كنقولو أكسيون دو كونتاكت. حنا بطبيعة الحال كنعرفو بأن الماء ميمكنش يأثر على السد ولا الحائط ديال السد إلا إذا كان في تماس معه وبالتالي هو أكسيون دو كونتاكت. L'appareil qui sert à mesurer l'intensité de courant électrique est. إذا واش هو لو فولتمتر ولا لومبيرمتر. إذا حنا شفنا بأن باش يمكن لينا نحسبو l'intensité du courant on doit utiliser l'ampèremètre. إذا الأمبيرمتر هو اللي كنستعملوه. لو فولتمتر كنستعملوه pour mesurer la tension électrique. هنا عندنا l'intensité du courant إذا هو l'ampèremètre. La loi d'Ohm pour un conducteur ohmique est donnée par la relation. Donc la loi d'Ohm, est-ce que R égale à U fois I ou U égale à R fois I. إذا حنا شفنا بأن U égale à R fois I. إذا هنا بالنسبة ليا غادي نكتب هنا راني كتبت بعض الجمل باش أنني ما نطولش هذا الفيديو بواحد الكيفية كبيرة. إذا بالنسبة للجملة الأولى غادي نكتبو V égale à D sur T. إذا هي اللي غنكوشيوها. La deuxième phrase, action de contact, action de contact. La troisième phrase, l'ampèremètre, l'ampèremètre. Et la quatrième phrase, U égale à R fois I. R fois I. Pour la deuxième question, complétez les phrases par les mots et les expressions convenables de la liste suivante. هنا عطاونا des mots relatifs, l'état mécanique, un référentiel, la route, U fois I fois T et U fois I. إذا هاد U fois I fois T ما غاديش نستعملوها لأنها مرتبطة بالإنرجي إلكتريك. هنا بالنسبة للامتحان ديالنا ديال السنة ما غاديش يكون فيه الإنرجي إلكتريك. إذا غادي نشوفو U fois I فين غادي نحطوها. لا روت يعني الطريق، ان ريفيرونسيال يعني واحد الجسم مرجعي ولا مرجع، ليطا ميكانيك يعني الحالة الميكانيكية، relative يعني نسبي. Donc le mouvement est une notion pour l'étudier il faut choisir. إذا بطبيعة الحال الحركة واش هي واحد المفهوم مطلق ولا نسبي. إذا بطبيعة الحال حنا نقولو بلي لو موفمون est une notion relative. إذا هي واحد المفهوم اللي هو نسبي relative. Donc pour l'étudier il faut choisir. إذا باش يمكن لينا ندرسو حركة أي جسم ضروري خصنا نختارو واحد الجسم مرجعي واحد لو ريفيرونسيال. Donc un référentiel. Donc la distance de freinage dépend de la voiture et de l'état de. إذا مهما قالوا لنا de la voiture إذا la voiture شنو كيكون عندها؟ كيكون عندها حالة ميكانيكية. إذا مسافة الفرملة كتعلق بليتا ميكانيك de la voiture de l'état mécanique de la voiture et
de l'état de la route. إذا بطبيعة الحال حتى بالحالة ديال الطريق de la route. L'expression de la puissance électrique d'un appareil est. إذا حنا بطبيعة الحال شفنا l'expression ديال la puissance P égale à U fois I. Donc E U fois I. Donc I fois I فاش كنديرو بوان هنا راه كتعني لنا فوا. إذا هنا بطبيعة الحال قالوا لنا alors que l'expression de l'énergie consommée par cet appareil est غتكون هي U fois I fois T. إذا هادي بالنسبة للإنرجي، حنا ما شفناش الإنرجي إلكتريك، إذا هادي ما غاديش نعيروها اهتمام. La troisième question, donc pendant qu'une voiture roulait sur une route droite à vitesse constante V égale à 2 à 20 mètres par seconde, le conducteur aperçoit un sac tombant d'un camion à 60 mètres devant lui et il n'a pu commencer le freinage qu'après une seconde. La distance de freinage est df égale à 36 mètres. إذا واحد السائق كان غادي بالسيارة ديالو في واحد الطريق اللي هو مستقيم بواحد لا فيتيس كونستانت بواحد السرعة ثابتة اللي هي في كتساوي 20 ملي متر بار سكوند، إذا 20 متر بار سكوند. اي لو كونديكتور ابيرسوا ان ساك طومبون دان كاميون، قبالتو كان واحد الكاميون وطاح منه واحد لو ساك، واحد الكيس. هذاك الكيس اللي طاح من الكاميون فاش وقعت داك العملية كان السيارة بعيدة عليه بواحد 60 متر. إذا كانت بعيدة عليه ب60 متر وما قدرش أنه يبدا يفريني، يعني في داك لا رياكسيون ديالو شحال خدات 1 سكوند. دونك لو طون دو رياكسيون اي 1 سكوند. La distance de freinage df égale à 36 mètres. إذا مسافة الفرملة هي 36 متر. Montrez si le conducteur pourra arrêter la voiture avant d'atteindre la position du sac. إذا غادي نقولوا واش السائق غادي يمكنلو يتوقف قبل ما يوصل للمكان ديال داك لو ساك ولا أنه غادي يتعدى داك المكان. إذا باش يمكن نعرفو خصنا نحسبو لا ديستونس داريت. إذا حنا شفنا في الدرس ديالنا الأول في هذا الدورة الثانية لا ديستونس داريت est exprimée par cette relation. Donc dA égale à dr plus df. إذا شفنا بأن dA هي la distance d'arrêt, dr هي la distance de réaction و df هي la distance de freinage. Donc calculons dr. dr comment on le calcule؟ إذا df عطاوها لنا في التمرين اللي هي 36 متر، لكن خصنا نحسبو dr باش يمكن لينا نتمكنو من حساب dA. إذا dr هي v fois tr. v عطاوها لنا في التمرين اللي هي 20 متر بار سكوند، إذا هي كونستانت ثابتة. بالنسبة للتمرين قالوا لنا واحد الجملة il a commencé à freiner après 1 seconde، يعني t le temps de réaction égal à 1 seconde. دونك dr هي 20 fois 1 لأن واحد مضروبة في 20 متر على الثانية. إذا هنا كنلاحظوا بأن هذا بالثانية وهذا بالمتر على الثانية. إلا كان عندنا لا فيتاس بالكيلومتر على الساعة خصنا ضروري نحولوها للمتر على الثانية باش يمكن لنا نحسبوا لا ديستونس انطلاقا من العلاقة. إذا هي 20 في واحد بطبيعة الحال هي 20. إذا الثانية كتمشي مع الثانية، إذا كتختزل كتبقى فقط المتر، إذا هي 20 متر. إذا حنا حسبنا الدي اف قلنا عندنا هي الدي اف كتساوي 36 متر، والدي ار هي اللي حسبناها كتساوي لنا 20 متر. إذا دي ار بلس دي اف هي 20 متر بلس 36 اللي هي 56 متر. إذا حنا حسبناها عطاتنا 56 متر، لكن حنا بالنسبة للتمرين عطاونا بأن داك لو كاميون بعيد على السيارة ب60 متر فاش وقعت داك العملية ولا داك الحادثة. دونك بويسكو دي ا ايكالا 56 متر، إذا نقارنوها مع 60 متر، واش ان دي ا ايكالا 56 متر دونك إلي انفيريور ا 60 متر، إذا هي أصغر من 60 متر. وبالتالي واش غادي يتوقف قبل ما يوصل ولا غادي يوصل؟ إذا غادي يتوقف قبل ما يوصل داك لو ساك. دونك لو كونديكتور بوغا اغيتي يمكن له يوقف ولا يوقف السيارة ديالو لا فواتور افون داتاندغ لا بوزيسيون دو ساك، إذا قبل ما يوصل داك لا بوزيسيون دو ساك. إلا لقينا مثلا هنا 66 إذا غادي تكون أكبر من 60 متر، إذا le conducteur ne pourra pas arrêter la voiture avant d'atteindre la position de sac. Là, il a atteint la position de sac avant d'arrêter. Exercice numéro 2. À un point A, nous accrochons un corps solide S dont la masse est M égale à 408 grammes à l'extrémité du fil
d'un dynamomètre le fil est non extensible et sa masse est négligeable. إذا هذه الجملة كتعني بأن داك الفيل هو غير قابل للامتداد، وكذلك بأنه الكتلة ديالو مهملة. لو كور اس باش مناخدوش بعين الاعتبار في الحسابات. لو كور اس est en équilibre comme le montre la figure dans la page 2. إذا لا فيغور هي هذه، يعني هي لا فيغور. دونك un corps est suspendu par un fil de dynamomètre. إذا هذا un corps S. هذه لو بوان A اللي هي لو بوان دو كونتاكت entre le fil et le corps، وهذا c'est un dynamomètre كي دون دونك 4. وهنا عندنا نيوتن. إذا هنا ما كايناش 2 وما كايناش 3، إذا كاينه نيوتن. إذا هاد القيمة غادي نلقاو هي 4، يعني 4 نيوتن. لو أننا مثلا عندنا هنا 2 نضربو في داك 4 كنضربوها في 2. إلا كانت 3 نضربو 4 في 3، لكن هنا ما سبقو لنا حتى شي رقم. يمكن بعض الأحيان نلقاو 1، يعني 1 نيوتن، يعني أن لو كاليبر هو 1 نيوتن، وبالتالي كتبقى نفس القيمة. إذا فاش نلقاو 1 ولا ما نلقاو حتى شي كتابة غادي ناخدو هذا الرقم. إلا لقينا مثلا هنا 2 غادي نضربو داك الرقم في 2. إذا هاد القيمة هي 4 نيوتن. إذا غادي نرجعو للتمرين، غادي نشوفو السؤال الأول. دونك دوني لو بيلون دي فورس إكزارسي سور لو كور، كلاسي سي فورس اون فورس دو كونتاكت اي فورس ا ديستانس. إذا بطبيعة الحال هنا قالوا لنا لو بيلون دي فورس وماشي لي كاركتيرستيك. إذا دائما خصنا نبقاو ننتبهو للسؤال ونجاوبو على قد السؤال. لو بيلون دي فورس كتعني لنا لي فورس إكزارسي سور لو كور، شنو هما القوى. وهنا عطاونا نعطيو لو تيب ديالهم. دونك كلاسي لي فورس دو كونتاكت اي ا ديستانس. إذا هنا كنلاحظو بأن هاد لو كور إلي سومي ا دو فورس اللي هو لا فورس دو فيل اي لا فورس دو لا تير. إذا دائما كاينه لا تير. إذا هذا معلق بطرف هذا الخيط، وبالتالي الخيط كيطبق عليه قوة، وكذلك الأرض كتطبق عليه قوة. دائما بالنسبة للأرض قلنا هي قوة عن بعد. دونك لا فورس اكزيرسي باغ لا تير سي اون فورس ا ديستانس. والقوة المطبقة من طرف الخيط إذا هنا غادي تكون دو كونتاكت لوكاليزي. إذا هي قوة تماس موضعة، لأن التماس هو في واحد النقطة، إذا هي مساحة صغيرة، وبالتالي هذه دو كونتاكت لوكاليزي. Donc, le corps d'étude, c'est le corps S. C'est le corps S. La force exercée par le fil, et la force exercée par le fil, c'est une force de contact localisée. Donc, force de contact localisée. Et la force exercée par la Terre, c'est une force à distance. À distance. La deuxième question, déterminer les caractéristiques de la force exercée par le fil sur le corps. Et dans les caractéristiques de la force exercée par le fil. Et donc, la force exercée par le fil, c'est une force de contact localisée. Et donc, il y a قوة تماس موضعة. وبالتالي le point d'application c'est le point de contact. إذا le point A c'est le point d'application. فاش كنقولوا لي كاركتيرستيك كيف ما شفنا من قبل في الدرس وكذلك في لا سيري، أن لي كاركتيرستيك il y a 4: le point d'application, la droite d'action, le sens et l'intensité. هادو هما لي كاركتيرستيك دائما بالنسبة لأي قوة كيفما كانت. وبطبيعة الحال هنا كيكونوا على حسب التمرين كيفاش معطي. دونك لو بوين دابليكاسيون سي لو بوين A. لو بوين A. لا droite d'action، إذا كنشوفوا بأن هذا الخيط هو كيقوم بسحب هذا الجسم بواحد الشكل اللي هو عمودي، وبالتالي سي لو فيرتيكال. إذا هو ماشي هوريزونتال وماشي اوبليك، وإنما كيكون فيرتيكال. دونك سي لا droite فيرتيكال، droite فيرتيكال. لكن ما كيكفيش أننا نقولوا droite فيرتيكال، ولكن خصنا نقولوا كي باس باغ لو بوين دابليكاسيون اللي هو لو بوين A. دونك كي باس ou la passant qui passe par le point A. Donc c'est la droite verticale qui passe par le point A. Le sens، إذا كنلاحظوا بأن هذا الدينامومتر هو كيسحب لنا هذا الجسم نحو الأعلى، وبالتالي le sens يكون de A vers le haut. Donc le sens de A vers le haut. إذا من A نحو الأعلى. يمكن لنا نقولوا de bas vers le haut، يمكن نقولوا فقط vers le haut. إذا هذا كاملين راهم صحاح. l'intensité est donnée par le dynamomètre. إذا كنشوفوا بأن الدينامومتر عطانا 4، وكيف ما قلت لكم إلا لقينا هنا مثلا 2 نيوتن إذا نضربوه بجوج، لكن هنا ما كايناش، كاين فقط نيوتن، وبالتالي نكتبوا 4.
وبطبيعة الحال هنا خصنا نعطيو الحرف اللي غادي نرمزو به لداك لا فورس. هنا مثلا نقولو تي، يمكن لكم تقولو اف، تقولو اي حرف ما عدا ما تقولوش بي، لان بي هي ديال لو بوا. اذا هنا تي ايكال 4 نيوتن، كنكتبو 4 وكنزيدو لونيتي اللي هي نيوتن، وهنا ما خصناش نديرو السهم فوق هاد الحرف هذا، اذا هذا كنكتبو سون فليش. La troisième question, déterminer en justifiant la réponse l'intensité du poids du corps. Déduire la valeur de l'intensité de pesanteur G dans le lieu de mesure. إذا هنا في هذا التمرين عطاونا هذا الجسم هو خاضع لقوتين، وفاش كيكون عندنا جسم في توازن خاضع لقوتين كيكون عندهم لا ميم انتونسيتي، لا ميم droite d'action et les sens opposés. هنا قالوا لنا فقط لانتونسيتي، إذا نهضروا غير على لانتونسيتي غتكون بحالها بحال تي، دونك بي غتكون عندها لا ميم انتونسيتي كو تي. علاش؟ لان الجسم في توازن. دونك لو كور اس اي اون ايكيليبر سو لاكسيون دو دو فورس، اذا الجسم في توازن تحت تاثير قوتين، اي سولون لي كونديسيون ديكيليبر l'intensité du poids du corps est donc égale l'intensité de fil. Donc P égale à T égale à 4 newtons. إذا لقينا 4 نيوتن. On déduire la valeur de pesanteur, donc l'intensité de pesanteur G. إذا باش يمكن لينا نستنتجو هاد الجي غادي نستعملو العلاقة اللي كنعرفو ديال لو بوا. دونك اون سي كو بي ايكال ام فوا جي. إذا انطلاقا من هاد العلاقة يمكن لينا نكتبو جي هي بي على ام، دونك بي سور ام. اون بي هي اللي شفناها دابا هي 4 نيوتن، و ام هي عطاونا في التمرين هي 408 غرام، لكن هنا دائما خصنا نحولوها للكيلوغرام. اذا باش نحولوها للكيلوغرام كنقسموها على 1000، دونك 408 مقسومه على 1000 اللي هي كتساوي لنا 0.408. نديرو ابليكاسيون نيميريك، دونك جي ايكال بي سور ام اللي هي كتساوي لنا بي اللي هي 4 نيوتن 0.408 كيلوغرام. درنا بالكيلوغرام. فاش كنحسبوا هاد القيمه بالاله الحاسبه كتعطينا 9.8 نيوتن على الكيلوغرام. اذا هي جي كتساوي لنا 9.8 نيوتن على كيلوغرام، هي قيمه تقريبيه كتعطينا 9.8 نيوتن على الكيلوغرام. السؤال رقم 4. En choisissant l'échelle 1 cm pour 2 newtons, représentez sur la figure la force exercée par le fil sur le corps. إذا بالنسبة للتمثيل ديال هاد القوة المطبقة من طرف الخيط غادي نديروها على هاد الشكل. إذا ما غاديش نرسمو شكل آخر، وإنما نديروها فقط على هاد الشكل. إذا بطبيعة الحال خصنا سلم اللي هو 1 سنتيمتر بالنسبة ل2 نيوتن. إذا بما أننا لقينا بالنسبة لبي و تي متساويين اللي هي 4 نيوتن. إذا القوة هي 4 نيوتن، بما أن 1 سنتيمتر هي 2 نيوتن، إذا 4 نيوتن غتكون 2 سنتيمتر. إذا هنا لا كانت القيمة باينة اللي يمكن نحسبوها بلا ما نديرو العملية الحسابية ديال هي العلاقة الثلاثية. إذا كنديرو هاد العدد مضروب في هاد العدد مقسوم على هاد العدد باش كيعطينا العدد اللي كنقلبو عليه. دونك لا ريبريزونطاسيون دو تي، إذا غادي ناخدو داك لو شيما. إذا هنا ما غاديش تعاودو ترسمو رسم آخر، فقط غادي ترسمو نفس الرسم ديالكم. إذا هنا بالنسبة لي كاركتيرستيك عندنا لو بوين دابليكاسيون سي لو بوين A، لا droite سي فيرتيكال vers le haut et 2 سنتيمتر اللي هي 4 نيوتن. إذا غادي ننطلقو من A غنتجهو نحو الأعلى، نمشيو مع هاد الخيط نيشان. إذا غادي نمشيو نحو الأعلى وغادي نديرو 2 ديال السنتيمتر. إذا هادي لا ريبريزونطاسيون، خديت هنايا 2 سنتيمتر، إذا 2 ديال السنتيمتر، ودرت هاد السهم ديال المتجهة بطبيعة الحال، وكتبت تي لأننا سميناها تي، وكنديرو السهم كيعبر على المتجهة تي. L'exercice numéro 3. Parmi les appareils disponibles dans une maison, on trouve des lampes, un fer à repasser, un four électrique. إذا هادو كاينين في واحد المنزل. إذا دي لامب يعني واحد المصابيح، كل مصباح عندو هاد لي زانديكاسيون 220 فولت و 55 واط. إذا هادو شنو كيعني لنا؟ كيعني لنا لي كاركتيرستيك نومينال، إذا المميزات الإسمية. هذا لا طونسيون نومينال، التوتر الإسمي، وهذه القدرة الإسمية لا بويسونس نومينال. لو فيغ ا روباسي دونك هي الحدادة داك المكواة. إذا هي كذلك فيها هاد لي زانديكاسيون، فيها 220 فولت وفيها لا بويسونس اللي هي 990 واط. لو فور إلكتريك، فرن كهربائي اللي فيه هاد لي زانديكاسيون 220 فولت
و 1210 واط. إذا كنلاحظوا بأن كاملين فيهم 220 فولت، هذا كيتسمى لا طونسيون نومينال ولا لا طونسيون افيكاس بحال بحال. إذا لا طونسيون افيكاس اللي كيخدم بها هذا المنزل هو 220 فولت. إذا كله calculer l'intensité efficace du courant électrique qui traverse le circuit domestique lors du fonctionnement de fer à repasser du four et 8 lampes en même temps. إذا فاش كيشتغلوا هاد الأجهزة في نفس الوقت، عندنا 8 ديال المصابيح، وعندنا مكوات كهربائية، وعندنا كذلك هاد الفرن الكهربائي. إلا اشتغلوا في نفس الوقت، شحال هي شدة التيار اللي كتمر فيهم؟ هنا غادي نستعملو على الأقل كنعرفو ديال لا بويسونس كي غولي l'intensité de courant et la tension électrique. Donc on sait que P égale à U fois I, donc I efficace égale à P sur U efficace. إذا هنا عطاونا U اللي هي دائما كتساوي لنا 220 فولت، ولي بويسونس غادي نحسبو لا بويسونس توتال فاش كيكونوا كيخدموا لنا كاملين هاد الأجهزة. إذا كيف ما شفنا لا لامب هي 55 واط، لكن هنا شحال عطاونا 8 ديال لي لامب، وبالتالي حنا خصنا نضربوها في 8. داك لا بويسونس ديال لا لامب نضربوها في 8. انا سميت هنا بي 1 هي لا بويسونس ديال لو فيغ ا روباسي، و بي 2 هي لا بويسونس دو فور الكتريك. اذا الا حسبنا هادشي هذا غادي نلقاو ايغال دونك 8 فوا 55 واط بلس بي 1 اللي هي 490 واط plus la puissance ديال لو فور هي 1210 واط. دونك ايكال هنا بطبيعة الحال نحسبو هادشي كامل بالآلة حاسبة، غادي نلقاو يساوي لنا 2640 واط. إذا هادي هي القيمة اللي لقينا. إذا شنو غادي نديرو؟ غادي نقسمو هاد 2640 على 220 باش يمكن لينا نلقاو شحال كتساوي لنا إي إفيكاس. دونك إي إفيكاس إيكالا بي توتال سور U efficace اللي هي 2640 واط sur 220 فولت، donc égal à 12 ampères. إذا فاش كنحسبو كنلقاو 12 أمبير. إذا هادي هي I efficace. La deuxième question, sachant que l'intensité maximale du courant électrique pour cette installation domestique est I max égale à 15 ampères. Un deuxième fer à repasser identique au premier peut-il fonctionner simultanément avec les appareils précédents mentionnés à la question 1. إذا بطبيعة الحال هنا قالوا لنا بأن إلا شغلنا هاد الأجهزة كاملين وضفنا ليهم واحد لو فيغ ا روباسي، واحد الميكوات بحالها اللي كتشتغل بنفس الكيفية اللي هي 990 واط لا بويسونس ديالها، واش يمكن لينا نشغلوا هاد الأجهزة كاملين بحيث أن إي ماكس كتساوي لنا 15 أمبير. إذا هنا شنو خصنا نحسبو؟ خصنا نحسبو لانتونسيتي إفيكاس وحدة أخرى ونقارنوها مع داك 15 أمبير. إلا كانت كبر منها غادي تكون ميمكن ليناش نشغلوهم، إلا كانت أقل منها يمكن لينا نشغلوهم في نفس الوقت. دونك لا بويسونس دو فيغ ا روباسي هي بي إيكال ا 990 واط. دونك لا بويسونس توتال بريم يعني اللي فيها داك الأجهزة كاملين 8 ديال لي لامب دو فيغ ا روباسي اي ان فور. شنو زدنا على داكشي السابق اللي هو هاد لو فيغ ا روباسي، يعني شنو غادي نديرو هي 2640 زائد 990 واط. إلا حسبنا هادي غادي نلقاو، إذا إلا حسبنا 2640 زائد 990 غادي نلقاو كتساوي لنا 3630 واط. إذا هنا غادي نعاودو نحسبو إي جديدة، يعني داك إي الأولى اللي حسبناها كانت بالنسبة لهاد لا بويسونس 2640، دابا ولات 3630. إذا غتساوي لنا 3630 وبقات عندنا لا ميم طونسيون اللي هو U إفيكاس إيكال 220 فولت. إذا هنا كذلك نكتبو 220 فولت. إلا قسمنا هاد 3630 على 220 بطبيعة الحال هنا الواط غادي نلقاو هي 16.5 أمبير. بالنسبة للحساب ديال لا بويسونس توتال حاولوا دائما تأكدوا أنه داك لي بويسونس كاينين بالواط. إلا لقيناها بالكيلووات خصنا نحولوها للواط باش يمكننا نحسبوا التوتال. إذا كلهم خصهم يكونوا بالواط. إذا هنا لقينا 16.5 أمبير،
وعطاونا لانتونسيتي ماكسيمال. دونك اي ماكس اللي عطاونا في التمرين هي 15 امبير، اللي عطاونا هي 15 امبير. دونك اي انفيريور ا اي بريم اللي هي 16,5 امبير. Donc puisque Imax est inférieur à I', donc on ne peut pas fonctionner simultanément ces appareils avec une deuxième affaire à repasser. Donc il est impossible de fonctionner simultanément يعني في نفس الوقت simultanément tous les appareils précédents. نعم. إذا بالنسبة للتمرين ولا السؤال الآخر اللي كاين في هذا التمرين هو متعلق بلينيرجي إلكتريك. دونك كالكولي لينيرجي إلكتريك. حنا كيف ما قلنا ما غاديش نهتمو بلينيرجي إلكتريك، وكنتمنى أن هادشي يكون كامل مفهوم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.